Salam Lebnan, j'espère que vous allez bien. أنا لاباس الحمد لله. Donc جبت لكم une nouvelle vidéo. J'ai partagé le week-end معاكم. Donc هنا c'est samedi soir. راني نوجد في الحشا. راني دايرة لي راكليت باسكو واحد البرد راه عندنا ميم الثلج راه يصب. أيا دوكو قلت ندير لي راكليت بور شونجي شوية مع الكوفر فو اي تو ما ندخلو بكري للدار. دونك حنا ديت هاد لا بلونش حطيت فوقها لي سوشي. هاد لي سوشي ما درتهمش بيان سور شريتهم وزدت معاهم لي صوص. كانوا عندي في الدار درت صوص بلونش كاتشب وصوص الجيريان. دونك فوالا لي سوشي درتهم في هاد لا بلونش كيما هكا. ابخي هنايا راكم تشوفوا في هاد لا بلونش تاع لا شاركوتري درت لهم كيما هكا من كل شويه حطيت هكا. وهذه هي لاباري تاع الراكليت. دونك هاد البواله راكم تشوفوا فيها هاد الصغيره نديروا فيها الفرomاج نديروا فيها دو طرونش دو فرomاج ونخلوه يذوب. وهذه هي لا بلونش تاع الفرomاج جي ميلونجي درت شحال من تيب دو فرomاج. والبوم دو تيغ هنايا فورتها. هي دو بريفيرونس فوروها سي ميو باسكو كي نفوروها ما تشربناش الماء كيما نغلوها. ابخي ندو حبة بطاطا نقلعوا لها لابو اكرازوها ولا نقطعوها دي بتي مورسو هكا ونحطو فوق هذاك الفرomاج فوندو. ايا ونقعدو ناكلوها فرماجها بطاطا. فوالا بور شونجي شويه زعما. وهنايا لحد الصباح باردون هنايا ديمونش ماتان. دونك هنا راني في البالكون راني نوريكم في لا فيو باسكو الثلج صب بزاف في الليل. سي بور سا بقى. دونك هنايا انا نسكن في 7 ايطاج سي بور سا عندي هاد لا فيو نشوف كلش. ابخي هنايا جيت لا كويزين باش نوجد لو بتي ديجيني تاع الصباح. دونك هنا قلت بوركوا با نبدلو شويه نخرجوا من لا روتين. دونك نديرو ان برانش ولا فطور الصباح على الطريقه التركيه. دونك هنايا كانوا عندي لي زافوكا قلعت لهم لابو تاعهم ميتو. غادي ندي لي زافوكا نكرازوهم مليح بلا فورشيت. ابخي نعصر فيهم الليم باش ما يكحلوش ونزيد شويه ملح وبيمون فور كيما تبغوا. انا نبغيهم شويه هكا حارين. فوالا دونك نقعدو هكذا نمرسو فيهم كيما نقولوا. فوالا نمرسوهم بيان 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 حتى يولو اون بوري. ابخي نزيدو هذاك شويه ملح غير شويه ماشي بزاف والبيمون فور. ابخي ندو هذاك لو ميلونج اللي درناه تاع بوري دافوكا نحطهم فوق هذوك لي توست هكا نيطالوهم كوم لي تارتين ايطالوهم بيان. فوالا انا زوج تاع لي زافوكا دارولي 4 باغ. ابخي ندي هاد لو سير كيما راكم تشوفوا فيه ندير له الدهن من الداخل و ونقليه هاد البيض. دونك انا درتها في هاد السيرك غير باش تشد لي لا فورم باش تجيني اون بيل فورم ما تجينيش هكا بيضه عوجه ايتو. فوالا سورتو نديرو لها غير الدهن باه ما يلصقش وصاي. ابخي ندي هاد البيضه ونحطها فوق هاد التوست. فوالا وهنا راني وجدت هاد التوست بلي زافوكا والبيض. ابخي ديت هاد لا بلونش درت فيها لو غيست اللي بقى لي البارح كان باقي لي فروماج وهاديك لا شاركوتري زدت معاهم شويه كونكومبر وطوماط سوريز. هنا لي بانكيك j'ai pas filmé la recette mais après نديرها لكم لا recette وحدها y a pas de problème. دونك حنايا كنت ديجا وجدتهم. دونك انا وجدتهم لا في خدمتهم. فوالا دونك هنا غير راني نديكوري فيهم درت لهم اللي عندكم في الدار ديروا كيما انا كان عندي هنايا بيستاش بودر درت بيستاش بودر ودرت الفرامبواز. درتهم في هذا البلا كيما هكا. ابخي هنايا جي بريباري جو دورانج كانوا عندي لي زورانج تاع ليدل
دونك عصرتهم زدت فيهم ماء ودي زورانج بور ما زدت فيهم لا ما لا حسل لا سكر ني غيان دو تو دي زورانج بور ميم هما حلوين على باز وهنايا جيت للصالون وي كنت موجودة على طابل تاعي دونك هنايا راني نسربي في جو دورانج كنت ديجا حاطة لي طاس لي سو طاس لي زاسيات تاع لي توست سي بون فوالا كافي نوار دونك هنا راني غير نعمر في لي كاغاط ابخي نوريكم لا طابل كيفاش جات دونك ساهلة باش تبدلو غير اللي كان في الدار ماشي حاجة هكا باش تشرو ولا كيما انا البارح الملح اللي بقى لي البارح دونك هذيك لا شاركوتري والفرماج وكاع زدتهم اليوم الصباح وزدت حاجة قليلة ما لو غيست كاع كان عندي أنا عمرت 4 تاع لي كاغاط على حساب شحال كنا وسادي لا ديرنيير كا نعمر هذه فوالا هنايا لا طابل فينال فوالا زدت كان كاين كاطو عندي زدت حطيته كان بريوش جابته لي ما بينير وسي درته دايوغ هي راها معايا هنا كانت بايته عندي فوالا وزدت لي فروي وسي اللي كانوا عندي درت بانان وزدت معاهم لي نوا والكيوي فوالا اللي كان عندي في الدار قطعته درته في البلاش فوالا حبيباتي دونك الا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش جيم وابوني سيرتو على بروشين فوا بسلامة باي باي